بجنب طاره، واجوا اعتقلوه على العصر. وصل على الدار شلحهم، قعد شوي تغدى وطلع وما رجع، ضلهم نفس ما هم معلقين. ما قدرت أروح على المدرسة لأنه مش معي. كان يطلع علي وعلى أبوه، يعني خايف إنه يتطلع علينا، يعني يطلع هيك ودير وجهه بسرعة، خايف إنه الجنود مثلا يمنعوه. Pali Plus, from Palestine to the world.